هو ايه ده؟ هو انت يا ابني في الاكل عامل صوت وفي الشرب عامل صوت؟ هو انت ما فاكش حسن خالص؟ لا في ايه في ظهري بص. يا اخي يا اخي يا اخي ظهرك ايه وزفت ايه يا اخي؟ في حصل. يا اخي انت هتجنني معاك. والله في حصل في ظهري. ايه ده؟ لا حول الله يا رب. يا بابا ما انت بتاكل لب بصوت يا بابا. انت هتاخد بالك من داري؟ يا بابا ما هي بتقزعر اللبه بتعمل تك كده بتزعجني انا برضو. ولا اخر نظام ليك اشرب عدل. ايه يلا؟